كون يموت كل من رايد يموت، وكون يظل عدل بس نريده. كون يموت كل من رايد يموت، وكون يظل عدل بس نريده. وعلم فارق بشر ما يشبه الناس. انهجم بيتك يا روح شقد عنيدة، الصلافه البيك يا روح مثل ذاك على صبعه ويسد الباب بيده. من الحاج الكبير جواد الحمراني سوية والحبيب المبدع صباح العتابي. أباوع للصور مو مال مدفون، وخافا تنحسد يا كشخة الجيل. أباوع للصور مو مال مدفون، وخافا تنحسد يا كشخة الجيل. واقرأ القل أعوذ من اللي يحسدون، وتفز الفاتحة ويدموع التسيل. الحضور الطيب المعزين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الشكر لأصحاب الدعوة ولإخوتي الشعراء اللي قرأوا قبلي واللي راح يقرون بعدي، وهذا أقل شيء نقدمه للشهيد ابن مدينتنا وأخونا وعزيزنا نور أحمد الكناني. أم نور تقول شو تريد تلبس يا الولد، حضرت كل هدومك. شو تريد تلبس يا الولد، حضرت كل هدومك، ورتبت وجه مرايتك علا تغير رسومك. شو تريد تلبس يا الولد، حضرت كل هدومك، ورتبت وجه مرايتك علا تغير رسومك. ساعة كشختك قربت والعصر دق راسه، وعطرك تعب، عطرك تعب هسه يجي وتحاضن وينفاسه. عمرك بقد هبة عطر وتقول كان ومضى الضوء، يا تعب روحي يا غصن روحي ايش ذبلك، وش عجب ثمرك ما روه. بالميل شديت الخلق وبفرتك متفتر سوى، حسيتك بضيجة طحت من قام يخنقني الهوى. بفي قبوره هن طقت ورود، انهجم بيت القبور الشايل احساس. باوع لي قبر لو شفته متعوب، قول النام جوا القبر حساس. العاشق من يمر والفع على القبور، قرب قبره تسمع صوت الانفاس. قمنا نحن بقبور العراريس، بلكت نلقى عندهم واهس اعراس. ومو مثل الصوان القبر معذور، اذا بردت احضانه وذبل الياس. عشنا بوطن بي مستفرد الموت، حكى صوت الرصاص وسكتت الناس. اكرهك بس اقول استغفر الله، شلون اكره وطن بي قبر عباس. صلوا على محمد وآل محمد.